السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم عندي وصفة للشعر، الشعر الجاف والشعر اللي ما يطولش والشعر اللي متقصف. هنا عندي نص حبة بنان، عندي 3 ملاعق تاع زيت زيتون كبيرة، زيت زيتون، وعندي الصبار لالوي فيغا، لو جيل تاع لالوي فيغا، جيل الصبار. عندي 3 مكونات. اذا نخلط زيت زيتون مع الجل هذا تاع الصبار بعد ما نحيه، ونص حبة تاع البنان ندعكها مليح الحبة تاع البنان حتى تولي طرية. نخلط 3 مكونات هذوما وندير الخلطة هذه على شعري، على بلوتو على الجلد تاع الشعر تاعي، وندير مساج يعني خفيف جدا. المساج هذا انا بعد ما نحيت الجل، شوفي الجل كيفاش داير، نضيف الجل. تحبي تخلطيها بالملعقه ولا بالبغا كيما حبيتي. انا هنايا راني نسكرفج ديك البنان، ومن بعد ندعكها بالفرشاة مليح مليح مليح، ولا بالبغا. نخلطها 3 مكونات مليح مليح، ومن بعد نابليكيها على شعري لمدة 2 حتى 3 سوايع، ومن بعد اغسلي شعرك. وما تنسيش كي تابليكي هذا البنان هذا، انا بعد ما خلطه شوفي كيفاش ولا، انت شديه ابليكيه على الجلد تاع شعرك ولا شعرك كامل، وديري سواء يعني كيس بلاستيكي ولا اي كيس عندك تاع شعر، وخلي شعرك مدة 2 حتى 3 سوايع، وما تغسلي شعرك بالشامبو العادي. ما ننساوش بلي هنا البنان، في البنان هو يعتبر ككيراتين للشعر مليح. والصبار يعني الصبار عنده فوائد بزاف في الشعر، يغذي الشعر ويملس الشعره وينحي التقصف تاع الشعر ويطول الشعر. هذا الماسك هذا وزيت الزيتون فيه فوائد بزاف في الشعر كما نعرفوها كامل. وان شاء الله يستقلكم هذا الماسك. شكرا. الماسك هذا تقدروا ديروه خطره كل 15 يوم ولا خطرتين في الشهر. ما تنساوش لايك للفيديو، اشتراك في القناه. شكرا.